السلام عليكم. عندنا ليكزامان 2020 العام اللي فات لاناليز ماتيماتيك. غنخدمو دوز اكزرسيس، جوج تمارين. اكزرسيس واحد فيه دراسة الدالة، اكزرسيس جوج فيه جوج ليميتات. اكزرسيس واحد التمرين الاول عندنا اف اكس كتساوي واحد على جوج الين جوج ليكسبونونسيال اكس زائد 5 على ليكسبونونسيال اكس ناقص واحد. السؤال الاول الدومين دو ديفينيسيون دي دو اف يعني مجموعة التعريف. عندنا الدالة اف اكس فيها الالين، يعني اللي في وسط الالين خصو يكون اكبر قطعا من زيرو، واللي في وسط الالين عندنا كسر يعني بسط مقام، يعني المقام خصو يكون كيخالف زيرو. عندنا جوج الحاجات، اللي في وسط الالين اكبر قطعا من زيرو، والمقام ليكسبونونسيال اكس ناقص واحد خصو يكون كيخالف زيرو. كنعرفو بلي ليكسبونونسيال اكس اكبر قطعا من زيرو، دونك جوج ديك ليكسبونونسيال اكس الا ضربناها في جوج وزدنا لها 5 كتبقى اكبر من زيرو يعني موجبه. دونك البسط موجب، يعني غندرسو اشاره المقام. ليكسبونونسيال اكس ناقص واحد كتساوي زيرو، يعني ليكسبونونسيال اكس كتساوي واحد. إلا دخلنا الالين غتعطيني اكس كتساوي الالين دواحد اللي هي زيرو. غنعملو الجدول. قلنا هنايا عندي جوج ليكسبونونسيال د اكس، ماشي جوج د اكس، جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5. قلنا جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5 موجبة قطعا على ار كاملة، دائما موجبة مهما يكون اكس، يعني زائد كاملة. بالنسبة للإكسبونونسيال د اكس ناقص واحد كتنعدم كيف ما جبرنا في زيرو، يعني كتنعدم في زيرو. إلا ما عرفناش فين كتكون سالبة وفين كتكون موجبة، غنشبرو عدد من زيرو زائد ما لا نهاية، مثلا واحد أولا جوج أولا واحد على جوج، ونعوضو ونشوفو شنو غتخرج. إلا خرجت موجبة كنكتبو زائد، خرجت سالبة كنكتبو ناقص. ونفس الحاجة في الجهة أخرى، نعوضو بناقص واحد ولا ناقص جوج ولا ناقص واحد على جوج ونشوفو شنو غتخرج. جوج ليكسبونونسيال د اكس، ماشي جوج د اكس، جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5 على ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد، زائد على زائد كتعطيني زائد، وزائد على ناقص كتعطيني ناقص، وانا خاصني تكون اكبر قطعا من زيرو، يعني غناخد المجال الموجب اللي هو من زيرو زائد ما لا نهاية. بالنسبة للشرط الثاني ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد كيخالف زيرو، هي هاد المعادلة اللي انا حليتها، يعني اكس خصو يكون كيخالف زيرو، يعني دو دي اف غيجي من زيرو تان بلوس لانفيني وزيرو خارج. هذا هو دي دو اف. السؤال الثاني لا فونكسيون ريسيبروك اف موان زد، الدالة العكسية اف موان زد. اول حاجه خصنا نبينوها بلي هي بيجيكتيف تقبل داله عكسيه، وموراها نحددو الداله العكسيه ديالنا اف موان زد. كنكتبو اف اي كونتيني سور دي د اف، اف متصله على مجموعه تعريف دي دو اف ديالها. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني كنحسبو اف بريم د اكس، اف بريم د اكس يعني اف بريم د واحد على جوج الين جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5 على ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد. واحد على جوج عدد ثابت، والاشتقاق ديال الين هي اللي في وسط الالين بريم عليها هي نيت على اللي في وسط الالين، يعني كنعملو اللي في وسط الالين الاشتقاق ديالو عليه هو نيت. جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5 بريم اكسبونونسيال د اكس ناقص واحد ناقص ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد بريم في جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5 على ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد الكل مربع. بالنسبة للاشتقاق ديال جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد 5 كتعطيني هي جوج ليكسبونونسيال د اكس، حيت الاشتقاق ديال ليكسبونونسيال د اكس كيبقى ليكسبونونسيال د اكس، و5 كتمشي للزيرو. كنضربوها في ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد، ناقص كتبقى
الاشتقاق ديال ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد هي ليكسبونونسيال دي اكس مضروبة في جوج ليكسبونونسيال دي اكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد الكل مربع، والمقام مكيتبدلش طبعا. كنلاحظوا بلي عندنا ليكسبونونسيال دي اكس في هاد الاتجاه و ليكسبونونسيال دي اكس في هاد الاتجاه، كنعاملو بليكسبونونسيال دي اكس اف بريم كتعطيني واحد على جوج مضروبة الفوقي في الباسط كتعطيني ليكسبونونسيال دي اكس عامل جوج ليكسبونونسيال دي اكس، حيت دينا من هنا ليكسبونونسيال دي اكس بقات لي جوج مضروبة في ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد. الى نشرت غتعطيني جوج ليكسبونونسيال دي اكس ناقص جوج، وفي هاد الاتجاه غتبقى لي جوج ليكسبونونسيال دي اكس زائد خمسة. ملي غندخل عليها هاد ناقص غتعطيني ناقص جوج ليكسبونونسيال دي اكس ناقص خمسة على ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد الكل مربع. جوج ليكسبونونسيال دي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال دي اكس كطير، وكتبقى لي ليكسبونونسيال دي اكس مضروبة في ناقص سبعة. ناقص جوج ناقص خمسة هي ناقص سبعة. عندي ا على بي الكل على سي على دي، كتعطيني ا على بي مضروبة في دي على سي. كنكتب الفوقاني مضروب في المقلوب ديال التحتاني. واحد على جوج كتبقى الفوقاني كيعطيني ليكسبونونسيال دي اكس كنخليها كنضربها في ناقص سبعة في لي شاطلي ناقص جوج ناقص خمسة على ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد الكل مربع مضروب في المقلوب ديال التحتاني هو ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد على جوج ليكسبونونسيال دي اكس زائد خمسة. اف بريم في الاخر كتعطيني واحد على جوج مضروب في ناقص سبعة على ليكسبونونسيال دي اكس على ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد مضروب في واحد على جوج ليكسبونونسيال دي اكس زائد خمسة، حيت اختزلنا واحد ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد هاد الفوقانية مع واحد ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد من هنا باش شاطت لي واحد ليكسبونونسيال دي اكس ناقص واحد هنا. كنشوفو بلي اف بريم كاملة اصغر من زيرو، يعني دونك اف اي ستريكتومون ديكروسونت، يعني اف تناقصية قطعا. دونك اف اي بيان بيجيكتيف، يعني تقابل وتقبل دالة عكسية اللي غنحددوها دابا كنكونو حددنا الشروط باش تقبل اف دالة عكسية. اي دابا غنحددو الدالة العكسية ديالنا اف د ايكغيك كتساوي اكس واحد على جوج الين ديال جوج ليكسبونونسيال د ايكغيك زائد خمسة على ليكسبونونسيال د ايكغيك ناقص واحد كتساوي اكس. جوج غنطلع عند اكس غتعطيني الالين ديال جوج ليكسبونونسيال د ايكغيك زائد خمسة على ليكسبونونسيال د ايكغيك ناقص واحد كتساوي جوج اكس. باش نطير الالين كندخل ليكسبون غتعطيني جوج ليكسبونونسيال د ايكغيك زائد خمسة على ليكسبونونسيال د ايكغيك ناقص واحد كتساوي ليكسبونونسيال د جوج اكس. غنضرب هاد المقام في ليكسبونونسيال د جوج اكس، غتبقى لي جوج ليكسبونونسيال د ايكغيك زائد خمسة كتساوي ليكسبونونسيال د جوج اكس مضروبة في ليكسبونونسيال د ايكغيك ناقص واحد. غننشر غتعطيني جوج ليكسبونونسيال د ايكغيك زائد خمسة كتساوي ليكسبونونسيال جوج اكس مضروب في ليكسبونونسيال د ايكغيك ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس. غنجمع ليكسبونونسيال اللي فيهم ايكغيك مع بعضيتهم، اللي فيهم ليكسبونونسيال د ايكغيك حدا بعضو والاعداد اخرين مع بعضهم، غتعطيني جوج ليكسبونونسيال د ايكغيك ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس مضروبة في ليكسبونونسيال د ايكغيك كتساوي ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس ناقص خمسة. غنعمل بليكسبونونسيال د ايكغيك غتعطيني ليكسبونونسيال د ايكغيك عامل جوج ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس كتساوي ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس ناقص خمسة. ليكسبونونسيال د ايكغيك كتساوي ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس ناقص خمسة على جوج ناقص ليكسبونونسيال د جوج اكس. غنضرب الفوق بناقص
ونتحت بناقص باش تعطيني ليكسبونونسيال ديال إكغيك كتساوي ليكسبونونسيال جوج إكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج. دابا باش نطيا ليكسبون غندخل الإلين باش تعطيني إكغيك شحال كتساوي. إكغيك كتساوي الإلين ديال ليكسبونونسيال جوج إكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج. دونك إف موان زان كتساوي لي خرج لي هو يعني إكغيك الإلين ديال ليكسبونونسيال جوج إكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج. وكنكونو حددنا السؤال الثاني اللي هو لا فونكسيون ريسيبروك إف موان زان. سؤال 3 domaine de définition de f-1 d de f-1 d de f-1 كنعملو f ديال d de f ومكنشبروش f-1 ونعملو لا f prime d de f ديالها. d de f-1 كتساوي f ديال 0 بلس لانفيني. مادام بما ان f خرجتنا ديكرواسون يعني تناقصيه كنقلبو المجال كنعملو ليميت بلس لانفيني هي الاولى عاد ليميت في 0 بلس ليميت في بلس لانفيني د اف دي اكس كتساوي ليميت في بلس لانفيني د واحد على جوج الالين ديال جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد كتساوي واحد على جوج الالين في وسط الالين عملت بليكسبونونسيال د اكس الفوق وليكسبونونسيال د اكس من تحت. ليكسبونونسيال د اكس عامل جوج زائد خمسة على ليكسبونونسيال د اكس وتحت ليكسبونونسيال د اكس عاملين واحد ناقص واحد على ليكسبونونسيال د اكس. غنختزلو ليكسبونونسيال مع ليكسبونونسيال ونكملو الحساب. عتعطيني ليميت في بلس لانفيني د واحد على جوج الالين جوج زائد خمسة على ليكسبونونسيال د اكس على واحد ناقص واحد على ليكسبونونسيال د اكس. مادام كنحسبو ليميت في بلس لانفيني يعني خمسة على ليكسبونونسيال د اكس عتعطيني زيرو وواحد على ليكسبونونسيال د اكس حتى هي تعطيني زيرو وغتبقى لي الالين ديال جوج على واحد اللي هي جوج والليميت كامله غتساوي لي واحد على جوج الين جوج. ليميت في زيرو زائد ديال اف د اكس كتساوي ليميت في زيرو زائد د واحد على جوج الين جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد. نحسبو الليميت في زيرو زائد ديال اللي في وسط الالين جوج ليكسبونونسيال د اكس زائد خمسة على ليكسبونونسيال د اكس ناقص واحد. الا عوضنا اكس بزيرو ليكسبونونسيال د زيرو غتعطيني واحد دونك الفوق غتعطيني جوج في واحد زائد خمسة اللي هي سبعة ومن تحت غتعطيني واحد ناقص واحد اللي هي زيرو بلس سبعة على زيرو بلس اللي هي بلس لانفيني والالين ديال بلس لانفيني هي بلس لانفيني دونك ليميت كامله بلس لانفيني ودي دو اف موان زا يعطيني من واحد على جوج الين جوج حتى بلس لانفيني. هذا هو دي دو اف موان زا. سؤال 4 l'équation de la droite tangente de f moins 1 au point 1 f moins 1 f moins 1 يعني معادلة المماس ديال f moins 1 في النقطة ذات الأفصول واحد. معادلة المماس كتكتب على هذا الشكل y كتساوي f moins 1 بريم ديال واحد في x ناقص واحد زائد f moins زائد واحد. غنبداو نحسبو f moins زائد واحد هي الأولى. f moins زائد واحد كنا يلا حسبنا f moins 1 ها هي غنجيو ونعوضو x بالعدد واحد f moins 1 غنعوضو x بواحد باش نحسبو f moins زائد واحد. غتعطينا كتساوي 0.83 دونك هاد بارتي حليناه بقالنا f moins 1 بريم ديال واحد. f moins 1 بريم ديال واحد كتساوي واحد على f بريم ديال f moins 1 د واحد. f moins 1 د واحد هو يلا خرجنا 0.83 يعني واحد على f بريم 0.83. كنرجعو ل f بريم الأولى اللي حسبناها ها هي وكنعوضو x ب 0.83
ونحسبوها شحال كتخرج. بالماكينة كتخرج 1/-647. 1/-647 كيعطي ناقص 1/-545. وكنعوضو في معادلة المماس إكغيك كتساوي ناقص 1/-545 مضروبة في إكس ناقص 1 زائد 0.83. كنشرو نحسبو في الآخر كيعطينا إكغيك كتساوي ناقص 1/-545 إكس زائد 2.375. وكنكونو سالينا إكزيرسيس نيميرو 1. إكزيرسيس 1. إكزيرسيس 2 فيه 2 ديال ليميتات. ليميت الأولى ليميت في إكس يؤون 0 ديال 1 ناقص لإكسبونونسيال إكس في الإلين 1 زائد إكس على إكس مربع. غنفرق إكس على الطرفين، إكس في الطرف الأول إكس في الطرف الثاني مادام هو أصلا عندنا ضرب حيت بيناتهم ضرب. عتعطيني 1 ناقص لإكسبونونسيال إكس على إكس في الإلين 1 زائد إكس على إكس حيت عندنا ضرب. هاد إكس مربع عطيت إكس من الطرف الأول وعطيت إكس من الطرف الثاني. حنا عندنا العلاقات ديال الإلين والإكسبون. ليميت في 0 ديال لإكسبونونسيال إكس ناقص 1 على إكس كتساوي 1، والليميت ديال إلين ديال 1 زائد إكس على إكس كتساوي 1. ليميت في 1 ديال إلين ديال إكس على إكس ناقص 1 حتى هي كتساوي 1. دونك عندي وحدة محققة ها هي إلين 1 زائد إكس على إكس هادي كتساوي 1. دونك هادي محققة. هادي عندي إكسبونونسيال إكس ناقص 1 على إكس، وأنا عندي 1 ناقص لإكسبونونسيال إكس. دونك فوق غنعمل بناقص عتعطيني لإكسبونونسيال إكس ناقص 1 على إكس مضروبة في الإلين 1 زائد إكس على إكس. هادي عتعطيني ناقص 1 مضروبة في 1. ناقص 1 في 1 هي ناقص 1، وكنكونو خرجنا الليميت الأولى. الليميت الثانية هي الليميت في 0 بلس ديال جذر د إكس ناقص الجذر د 2 ناقص الجذر ديال إكس ناقص 2 على الجذر د إكس مربع ناقص 4. غنفرق إكس الجذر د إكس ناقص الجذر د 2 على الجذر إكس مربع ناقص 4 ناقص الجذر د إكس ناقص 2 على الجذر د إكس مربع ناقص 4. الجذر ديال إكس مربع ناقص 4 عندي أ مربع ناقص ب مربع متطابقة هما من الدرجة الثالثة، يعني أ ناقص ب في أ زائد ب. غنفرقها عتعطيني جذر د إكس ناقص 2 في الجذر د إكس زائد 2. غنفرق عليهم بجوج بهم في الطرفين، فهاد الطرف وهاد الطرف. غتبقى لينا هي الجذر د إكس ناقص الجذر د 2 على الجذر د إكس ناقص 2 في الجذر د إكس زائد 2. في الطرف الثاني عندي الجذر د إكس ناقص 2 على الجذر د إكس ناقص 2 اللي عيد تختزلو مضروبة في الجذر د إكس زائد 2. عتعطيني الجذر د إكس ناقص 2 غنضربها في المرافق هي أ ناقص ب. الجذر د إكس ناقص الجذر د 2 غنضربها في المرافق ديالها هو الجذر د إكس زائد جذر د 2. طبعا كنضربها الفوق وكنضربها لتحت، يعني غنضرب حتى الجذر د إكس ناقص 2 في الجذر د إكس زائد 2 غنضربها في الجذر د إكس زائد الجذر د 2، وهذا غيبقى لي 1 على الجذر د إكس زائد 2. أ ناقص ب في أ زائد ب غتعطيني أ مربع ناقص ب مربع. الجذر د إكس مربع هو إكس والجذر د 2 مربع هو 2. زدت لهم الجذر مربع يعني بحال ما عملت والو، الجذر وحده مربع.
باش نختزل الجذر د إكس ناقص جوج الفوق مع الجذر د إكس ناقص جوج لتحت. وطبعا هاد البارتي ما كتتأداش، كتبقى كيف ما هي، واحد على الجذر د إكس زائد جوج. غنختزل واحد الجذر د إكس ناقص جوج الفوق مع الجذر د إكس ناقص جوج لتحت، تتبقى لي واحد الجذر د إكس ناقص جوج الفوق مع الجذر على الجذر د إكس زائد جوج مضروبة في الجذر د إكس زائد الجذر د جوج ناقص واحد على الجذر د إكس زائد جوج. ودابا كنبداو نعوضو، غتعطيني فيما جبرت إكس غنعوضها بجوج، الجذر د جوج ناقص جوج على جذر د جوج زائد جوج مضروبة في الجذر د جوج زائد جذر د جوج ناقص واحد على جذر د جوج زائد جوج. هاد الجذر د جوج ناقص جوج زيرو، دونك هاد البارتي الأولى كاملة مشات لزيرو، بقات لي ناقص واحد على جذر د أربعة، والجذر د أربعة هو جوج، دونك الليميت كاملة ناقص واحد على جوج. وكنكونو سالينا جوج الليميتات وسالينا جوج التمارين في امتحان العام اللي فات ديال اناليز ماتيماتيك جروب ا اس سي. نتمنى يكون كلشي مفهوم. نسألكم الدعاء.